القرآني بحس برضه بهذه الصفة الغريبة اللي هي البنية الحية للجملة القرآنية. يعني بعض الناس يقول لك يا أخي القرآن ده دايما يقعد يعيد في حكاية الجنة دي، يتكلم في كل صفحة تلاقي الجنة للمؤمنين والنار للكفار وهكذا. هم ما خدوش بالهم، لأنه هو يبدو أنه تكرار لكن هو هوش تكرار. يعني مثلا لما نشوف حكاية الجنة وإزاي وردت في القرآن نلاقيها بيجي الكلمة تيجي مرة وتيجي مرة تانية فتضيف معلومة صغيرة، وكل ما يحصل تكرار ينضاف معلومة، فأكنه على ما يبدو أنه هو تكرار لكن هو ما هوش تكرار، ده نمو. فالأول بنقرأ جنات وعيون، جنات ونهر، جنات ألفافة، كل مرة بيحط معلومة، فيبدو للقارئ المتعجل السطحي ان دي إعادة. هي مش إعادة، ده في كل مرة بتنضاف معلومة. جنات وعيون، جنات ونهر، جنات ألفافة، فاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة، فاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون. مثلا يقول لك كأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون. وبعدين يبتدي يتكلم عن حور العين كأمثال اللؤلؤ المكنون. وبعدين يقول لك أزواج مطهرة، وبعدين يبتدي يوصفهم أبكارا عربا أطرابا، قاصرات الطرف عين، يعني لا ينظرن إلا إلى أزواجهن، حور مقصورات في الخيام لم يطمسهن إنس قبلهم ولا جان. كل دي إضافات، كل مرة يجيب معلومة. وبعدين يقول لك مساكن طيبة في جنات عدن، غرفات مبنية فوقها بعضها فوق بعض، ممكن تتصور بخيالك قصور أو أبراج. وبعدين لا يسمعون فيها لغوا ولا تأسيما إلا قيلا سلاما سلاما، بيوصف الحياة. ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين. وبعدين آخر يقول لك ورضوان من الله أكبر. هو إيه الرضوان؟ وجوه ناظرة إلى ربها ناظرة، النظر إلى وجه الله سبحانه وتعالى هو الرضوان الأكبر. وبعدين يجيب الختام منتهى الإبهام، فيقول لك لا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين. فنفهم من كده أن كل الصور اللي فاتت دي صور تقريبية، إنما اللذات هي من قبيل ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. أكن العرض لفكرة الجنة رغم أنه يبدو للقارئ المتعجل السطحي أنه هو تكرار، هو مش تكرار، ده نمو، يفضل ينمو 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 لغاية في النهاية يوصل للذروة، وهي الرضوان، وهي ما لا عين رأت، لأن دي النظر إلى وجه الله سبحانه وتعالى وجمال الوجه الإلهي واستغراق العين أو الرؤية في جمال الله سبحانه وتعالى، ده لغز لوحده. ده هو ده اللي لا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين. ده حصل عبر تطور للتيمة الصغيرة البسيطة اللي هي الجنة. فالبنية القرآنية أنا بشوف إنها بنية حية فيها صفات النسيج الحي، وزي النسيج الحي لما ناخد منه أي حتة فالحتة دي تتضمن كل أسراره. لما ناخد أي خلية من أي كائن، الخلية دي عليها كل طابع هذا الكائن، وفي داخلها الجينات الوراثية بتاعته وفي تاريخه كله جوه الخلية دي. أي حتة منه تحتوي عليه كله، بدليل في النهاية ان الحيوان المنوي في دماغه شايل كل قصة هذا الكائن اللي هو جه منه. نفس الحكاية في القرآن، ممكن تاخد 4-5 أسطر من القرآن من أي حتة تلاقيها تشمل على أسرار القرآن الجوهرية، يعني اللي هي التوحيد وأسماء الله سبحانه وتعالى. تلاقي الفاتحة عبارة عن 7 آيات لكن فيها القرآن كله تمام، زي الخلية الصغيرة اللي فيها أسرار الكائن الحي، أو آية الكرسي.
ودي صفات البنية الحية. وعشان كده ربنا سبحانه وتعالى لما وصف القرآن قال إن أوحينا إليك روحا من أمرنا. روحا يعني وصف القرآن بأنه روح. سر هذا الوصف إن القرآن يتصف بما تتصف به البنية الحية. طيب دلوقتي بقى نفكر ايه الفرق بين الحي وبين الميت. احنا وصفنا الحي وعرفنا الخاصية اللي في البنية الحية. في الميت بقى شوفوا البني آدم لما بيموت بيبقى شكله ايه، ويعفن. لما يعفن ويتحلل بيبقى شكله ايه؟ بيبقى قطعة من الفوضى، ويبقى مختلط ومهوش ويفتقد الوحدة وخلاص. يبقى كل زي ما تمسي تحول عمارة هائلة جميلة إلى كومة من التراب. ده الفرق بين الحي والميت. حلقة النهاردة هنشوف فيها نموذج جميل جدا